السلام عليكم. اليوم راح ندير لكم كيكة التمر الإسفنجية بذوق البرتقال، تجي بزاف خفيفة وبنينة. بالنسبة للمقادير راح اخليهم لكم بالتفصيل في صندوق الوصف، وراح نبداو مباشرة بطريقة التحضير. دونك الحاجة الأولى ناخذ التمر. عندي 12 حبة تمر، نحيت لهم العظمة تاعهم، وراح نحط فوقهم حليب يكون سخون. دونك برك يسخن الحليب بيا ويلحق لدرجة الغليان، راح نفرغه فوق التمر ونخليه لمدة 30 دقيقة. بعد ما يجوزوا 30 دقيقة راح نطحنه بلو ميكسور. دونك لازم يتطحن بيا. دونك كي نديروا له الحليب سخون، العمليه هذيك راح تسهل لنا باش التمر يتطحن. ومن بعد راح نضيف له كميه تاع الزيت، وكيف كيف راح نخلط بلو ميكسور حتى يولي مزيج متجانس. ومن بعد راح نحط هذا الخليط كوتي ونكملوا بقيه الوصفه. دونك راح ناخذ البيض، نضيف له كميه تاع السكر. البيض ضروري يكون بدرجه حراره الغرفه، والاناء اللي راح تخدموا به والادوات لازم يكونوا ناشفين بيان. نضرب البيض مع السكر حتى يولي لي الخليط فاتح نوعا ما، وراح يضاعف الحجم. فوالا دونك راح تتحصلوا على هذا المزيج. راح نضيف له الخليط الاول تاع التمر والحليب والزيت، نضربه مليح تاني حتى الخليط يتجانس. من بعد راح نضيف مبشور البرتقال وراح نخلطه بيا. دونك المزيج تاع البرتقال مع التمر راح يمد كيكه بزاف بنينه. كم تقدروا تعوضوا مبشور البرتقال بلا فاني، دونك اللي ما حبش يدير مبشور البرتقال. من بعد راح نضيف مباشره دفعه واحده الفارينه والخميره الكيميائيه، تغربلوها بيان سور. تكملوا تخلطوا بالضراب الكهربائي حتى يولي لكم خليط متجانس. ومن بعد راح نفرغوا الخليط في ان مولا كيك. دونك لو مول كنت دهنته بلا مارغارين ودرت له لا فارين، وراح تحطوه يطيب على 160 درجه مئويه حتى تدخلوا الموس تاعكم يخرج ناشف، لتما تعرفوا بلي الكيكه تاعكم طابت او ميم طون تكون حمارت. دونك هنا بعد ما طيب الكيكه تاعنا، دونك راح تتنحى بكل سهوله من القالب. بالنسبه للتزيين، دونك انا درت تزيين بسيط جدا. ديت 8 ملاعق كبار تاع العسل، درتهم مباشره على الكيكه وهي سخونه. العسل مع الكيكه تكون سخونه راح يطلق روحه. ومن بعد راح نضيف لها من الفوق رشه تاع اللوز افيلي. هنا نكونوا كملنا الوصفه تاعنا. دونك كيما شفتوا وصفه سهله وسريعه وبزاف بنينه، والمسكوتشو هذا يجي بزاف خفيف، يعني يجي اسفنجي. راح نقسم لكم ان مورسو باش تشوفوا القوام تاعو كيفاش يجي. لاحظوا القوام تاعو، دونك يجي اسفنجي بمعنى الكلمه. دونك كي تعبزوه يعاود يحكم بلاصتو، ما راحش يتعجن ويجي بزاف خفيف. نتمنى الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم. الى اللقاء في وصفات وافكار واحد اخرين ان شاء الله.